بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كالعادة رانا خدامين. اليوم عندنا bon خوتنا باش نوريكم واحد. شوف هاد الديول هذه، هادو انا ما زدتش تجيبوهم لي خوتنا. درك ال défaut تاعهم ما على باليش est-ce que راهم chaque fois كي يجوني هكذايا. la marque هذه دايما تجيني هكذا. شوف شوف فيها كيفاش راهي دايرة. ما على باليش الا ال défaut تاع l'usine، ممكن تبقى سخونة ويزداروا لداخل l'emballage، يصرى فيهم العرق ولا واسمو l'humidité هذاك يكحالو، ولا الصحاب تاع برا ما يديرهاش في الفريجيدير، ولا ما على باليش انا يكحالو هذو. surtout هذو ما فهمتش علاه راه دايما تجيني هكذا. خاوتنا انا هذو ما تزيدوش تجيبوهم لي هكذا. bon شوف عندنا les salades كيما راكم تشوفوا. نقول لهم كل شيء مبروك عليكم وجمع الله بينكم في الخير ان شاء الله. هذا راه عنده troisième عرس لهنا ولا عندنا اخينا، وربي يبارك فيه ان شاء الله. دار شطيحه تاع اللحم، ما من المرة اللي فاتت دار شطيحه تاع اللحم. قلت لكم المشتريه تاعنا كيفاش عايشين. شوف شطيحه تاع اللحم، ها اليوم نوريها لكم. بسم الله، ها شوف voilà، ها لك وين راهي. بسم الله، شوف كيفاش راهي دايرة. ها لك، شوف شوف la sauce، بسم الله ما شاء الله. هكذا نحبوا نزيدوا لها شوية معدنوس، نحبوا نخليوها كيما راهي، وانتم كيما حبيتوا. اروح تشوف من هنايا عندنا شريبه. ها لك وليدي، ها شريبه كيما العادة كيف كيف، الله يبارك ما شاء الله. ها شوف شريبه ما شاء الله، الله يبارك، هاي بصحتهم ان شاء الله. وعندنا اللحم الحلو، وعندنا درنا لهم بورك. هاو البورك لهنايا، اروح تشوف وليدي. يو لا لا البورك، ها رانا مغطيينه شوية كذا. شوف هاو ليك وراه باش ما يقولوش بوراك. والزيت تاعنا كيما راكم تشوفوا صافية عافية. يا خاوتنا كيما قلنا لكم سامحونا سامحونا، نرجعوا لكم. الله غالب رانا مع الخدمه، كي تنقص خدمة ولا حاجة تزيد، ما تمناش تنقص. حنايا باش ندير لكم شوية des recettes، ولا كيما تعرفوا حنا كاين اسمها تورينا غير كي تكمل، نقدرش باش ندير لكم des recettes ولا حاجة، parce que انا هذه هي الخدمة تاعي، وكش ما كاين نقصت شوية ندير لكم شوية les recettes. وربي يبارك فيكم وربي يحفظكم ان شاء الله ويعطيكم الصحة يعطيكم الصحة يعطيكم الصحه. بارك الله فيكم بارك الله فيكم، جزاكم الله خير وربي يحفظكم ان شاء الله. السلام عليكم.